السلام عليكم أعزائي التلاميذ ومرحبا بكم من جديد على قناة بي ام بي. بالنسبة للعنوان ديال الدرس ديالنا اليوم هو الإحصاء لي ستاتيستيك. هو درس بسيط سهل، يكفي انك تتبع معايا مزيان راه غادي تفهمو. درس ممتع، يعني ما كيطلبش بزاف ديال المجهود الذهني باش تفهمو. نبداو على بركة الله. Voici un exemple. Après avoir corrigé un contrôle, le professeur a présenté les données suivantes. يعني من بعد ما صحح الأستاذ واحد الفرد، لقى تلام جايبين هاد النقط التالية. كاين اللي جايب 10، كاين اللي جايب 12، كاين اللي جايب 12، كاين اللي جايب 10، كاين اللي جايب 16، وهكذا وليك. يعني كل تلميذ شحال جاب. فهم؟ هذه هي l'enquête اللي عندنا، l'enquête statistique, d'accord? Alors, on considère une enquête statistique. L'ensemble auprès duquel l'enquête est menée est appelé la population. دابا غنشرح لكم هاد المصطلح هذا تعقلوا عليه مزيان. اشنا هي لا بوبولاسيون؟ دونك اشنو تندرسو هنايا؟ تندرسو النقط ديال التلاميذ. فهم؟ يعني التلاميذ لا بوبولاسيون هما التلاميذ، داكوغ؟ لا بوبولاسيون في هاد ليكزومبل هذا هما لي زيلاف، هما التلاميذ. مثلا الا درسنا شي حاجه اخرى، مثلا عدد الابناء في كل اسره، لا بوبولاسيون شنو غادي تكون؟ هما الاسر، يعني لي فامي، داكوغ؟ دابا اول حاجه هنايا تعقل عليها لا بوبولاسيون هما لي زيلاف، هما التلاميذ. هنا كندرسو النقط ديالهم. غندوزو للمصطلح الثاني. شاك إليمون دو سيت بوبولاسيون ا ان افيكتيف، يعني كل إليمون من هنا عنده واحد ليفيكتيف ديالو. تبع معايا مزيان، ناخدو واحد العنصر مثلا 10، هذا 10، هذا شحال مرة تيتعاود هنايا؟ واحد المرة، جوج، ثلاثة، ربعة، خمسة، ستة، داكوغ. هنا نقدروا نقولوا ليفيكتيف دو لا نوت 10 اي 6، داكوغ. هذا هو ليفيكتيف ديالها، مفهوم؟ دابا غندوزو ليفيكتيف توتال. ليفيكتيف توتال اي لا سوم دو تو لي سيز افيكتيف. اذا ليفيكتيف توتال هو العدد ديال كل هاد التلاميذ اللي هنا، هو لو نومبر توتال دي زيليف. شحال عندنا من تلميذ هنا؟ واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10. 10 فاصلة ستة، 10 فاصلة ستة. إذا ليفيكتيف توتال هو 20. فهم؟ لو تيم دو لونكيت ايت ابلي لو كاركتير، يعني الحاجة اللي تندرسو كتسمى لو كاركتير، الميزة. شنو تندرسو؟ تندرسو لي نوت. نعاود، لا بوبولاسيون هما لي زيلاف. ليفيكتيف يعني كل عدد عنده افيكتيف ديالو، شحال من مرة تيتعاود. ليفيكتيف توتال هو لو نومبر توتال ديال لا بوبولاسيون، يعني لو نومبر توتال ديال لي زيلاف. لو تيم دو لونكيت est appelé لو كاركتير. لو كاركتير هو الميزة المدروسة اللي هي لا نوت. ناخدو مثلا هنا لا نوت 12. لا نوت 12 شنو هو ليفيكتيف د لا نوت 12؟ يعني غنحسب شحال مرة تعاودت. شوف معايا، 12، 1، 2، 3، 4، 5. Alors, on dit que l'effectif de la note 12 est 5. Et l'effectif total, يعني le nombre total ديال هاد لي نوت هادو سي 20. مفهوم؟ من ناخدو مثلا 8، نديرو هنا 8 ونقلبو شحال عندنا فيها. مسيحة 5، 20 غتبقى هي لأن ليفيكتيف توتال ما غيتبدل. ألوغ غنشوفو ليفيكتيف دو لا نوت 8. اي نحسبو شحال من 8 عندنا هنا. 1، 2، 3، 4. Alors, l'effectif de la note 8 est 4. Donc, هاد لي تيرم هادو اللي هنا تعقلوا عليهم. La population, un effectif, l'effectif total et le caractère. دابا غادي ندوزو la fréquence. La fréquence d'une donnée est le quotient de son effectif par l'effectif total. يعني la fréquence اللي بغينا نحسبو كنديرو القسمة ديال l'effectif على l'effectif total. بقى صابر معايا، راه غادي نشرح لك كيفاش نحسبو لا فريكونس. لا نوت 8 شحال لقينا؟ شحال من واحد جابها؟ لقينا 4. هذا ليفيكتيف. ليفيكتيف ديال لا نوت 9 شحال من واحد جابها؟ جوج، يعني كاينه وحده هنا وحده هنا. 10 شحال من واحد جابها؟ كنقلب هنا، شحال من واحد جاب 10؟ 10 جابوها 6. 12 شحال من واحد؟ ديجا حسبناها 5. داكوغ. بالنسبه لا نوت 16 شحال من واحد جابها؟ جابوها 3 د الناس. هذا هو ليفيكتيف.
Alors d'abord la fréquence. La fréquence, هو التعريف ديالو قدامكم. La fréquence d'une donnée est le quotient de son effectif par l'effectif total. Alors يعني غاش غادي نديرو هنا لو بغينا الفريكونس غنديرو 4. هذا هو l'effectif ديال 8. 4 ديفيزي باغ l'effectif توتال اللي هو 20. غنديرو 4 مقسومة على 20. Alors 4 divisé par 20 يعني نقدروا نستعملوا الآلة الحاسبة ولا نحسبوها نيشان هي 0,2. سي بون. هنا اش غادي ندير عاوتاني 2 divisé par 20 est égal à 0,1. هنا 6 divisé par 20 est égal à 0,3. هنا اش غادي نديرو 5 divisé par 20 est égal à 0,25. هنا عاوتاني 3 divisé par 20 est égal à 0,15. هانتوما شفتو معايا كيفاش كنحسبو الفريكونس وها هو لا ديفينيسيون ديالو. بارفوا كيطلبوا منا الفريكونس بورسون ولا ما يسمى بالبورسونتاج. داكوغ تقدر تلقى فشي جدول فيه بورسونتاج او لا فريكونس بورسون. سي تري سامبل لا ميم ميثود اللي درنا هنايا. داكوغ يكفي اننا مثلا نديرو 0.2 في 100 باش يعطينا بالمية. 0.2 في 100 تعطينا 20%. هنايا 10%، 30%، هنا 25% اي هنايا 15%. دونك فهاد الباراغراف اللي درنا هنايا اشنو شرحت لكم فيها كيفاش نحسب الفريكونس. الا بغيتي تحسب الفريكونس كدير ليفيكتيف ديفيزي باغ ليفيكتيف توتال، او شرحت لكم بورسونتاج اولا الفريكونس بورسون. سي تري سامبل. كنديرو ليفيكتيف الا بغينا بالنسبه المئويه كندير ليفيكتيف داكوغ ديفيزي باغ ليفيكتيف توتال ملتيبلي باغ 100. بغينا غير الفريكونس كنديرو ليفيكتيف ديفيزي باغ ليفيكتيف توتال. اكيد غادي يكون مفهوم، راه سهل هادشي بسيط. دابا غادي ندوزو l'effectif cumulé et fréquence cumulée d'une série de valeurs statistiques. يعني غادي نتعرفوا هنايا على الحصيص المتراكم والتردد المتراكم. ما تمشي فين راه ساهل. داكوغ غنشوفوا لا ديفينيسيون ديالو. L'effectif cumulé croissant d'une valeur est la somme de l'effectif de cette valeur et des effectifs des valeurs précédentes. غادي نشرح هادي دابا. L'effectif cumulé croissant يعني الحصيص المتراكم تزايدي. امتى كنقول تزايدي؟ الا رتبنا هاد لي فالور هادو شفتهم رتبناهم بواحد الطريقه اللي هي تزايديه. 8 عاد 9 عاد 10 عاد 12 عاد 16. كون مثلا درنا العكس غنسميوه ليفيكتيف كيمولي ديكرواسون. مشات هنا قال لك اي لا سوم دو ليفيكتيف دو سيت فالور اي دي زيفيكتيف دي فالور بريسيدونت. نمشيو مع هادي دابا. هادي شنو هي لا فالور بريسيدونت اللي مقولنا؟ ما كاين والو. الوغ هنا نكتبو 4 فون. بغينا ليفيكتيف كيمولي ديال 9 اش غادي نديرو؟ نديرو 4 زائد 2 هي 6. بغينا ليفيكتيف كيمولي ديال 10 اش غادي ندير؟ 6 زائد 6 12. بغيت ليفيكتيف كيمولي ديال 12 غادي ندير 12 بلس 5 سي 17. بغيت ليفيكتيف كيمولي ديال 16 غندير 17 بلس 3 سي 20. سي تري سامبل. غادي ندوزو دابا لا فريكونس كيمولي croissante d'une valeur est la somme de la fréquence de cette valeur et des fréquences de toutes les valeurs précédentes. Et نفس الشيء ندير 0,2 ندير 0,2 هنا. باش ندوز لهاد لاكاز هنا غندير 0,2 بلس 0,1 سي 0,3. بغيت عاوتاني ديال هادي غندير 0,3 بلس 0,3 سي 0,6. بغيت ديال هادي غندير هادي زائد هادي عاوتاني. شفتوها هنا 0,85. و توجور بوغ لا فريكونس كيمولي يعني فهاد لاكاز اللي كتبقى في الاخر كنلقاو فيها واحد، اولا بارفوا الا كانت القسمه غير منتهيه كنلقاو فيها 0.99 ولا كدا 90 وكنكتبو حنا واحد. داكوغ دونك فهاد الباراغراف هادي شنو شرحت لكم؟ شرحت لكم ليفيكتيف كيمولي ولا فريكونس كيمولي. داكوغ ليفيكتيف كيمولي كنكتبو هاد العدد اللي هنا ومن بعد هذا تنزيدو لهذا وهذا تنزيدو لهذا غير هذا. ولكن دابا انا نشرح لك انا هاد ليفيكتيف كيمولي علاش تيصلاح. L'effectif cumulé croissant ou décroissant indique combien d'individus d'une population étudiée
ont une valeur du caractère strictement inférieur, d'accord. بحال par exemple قال لي حدد لي عدد التلاميذ اللي جابوا واحد لا نوت inférieur ou égal à 9. يعني حدد عدد التلاميذ الذين حصلوا على معدل أصغر من أو يساوي 9 inférieur ou égal à 9. اش غادي ندير؟ شحال من واحد جاب 9 لتحت؟ هما 6. نقرا هذا اللي هنا نيشان. إلا قال لي déterminer le nombre des élèves ayant une note inférieure ou égale à 10. ها هي 12 واحد جاب 10 لتحت. إلا قال لي مثلا déterminer le nombre des élèves ayant obtenu une note strictement supérieure à 12. strictement inférieure à 12 pardon. يعني شحال من واحد جاب 12 لتحت ما جابش 12 ستريكتومون. ملي كنقولوا ستريكتومون يعني ما جابوش 12 هما 12 واحد اللي هنا. هادشي فاش تيصلح هاد ليفيكتيف كيمولي و لا ميم شوز بالنسبه لا فريكونس كيمولي. راه غادي نتعرفوا عليه مزيان في لي زيكزارسيس. دابا غادي ندوزو لا ريبريزونطاسيون دي دوني. يعني ملي كتكون عندنا واحد ملي كنديروا شي احصاء معين لشي حاجه لا بد ما ندير لها واحد لا ريبريزونطاسيون. يعني غنبدلوها على شكل مبيان. غادي نبداو بدياغرام اون باطون باللغه العربيه مبيان عصاوي ولا بالعصي داكوغ. يعني على شكل لي باطون. حنايا شنو قبيل عندنا مثلا نوت 8 جابوها 4 و9 جابوها 2 و10 جابوها 6 الى غير ذلك. هادشي اللي عندنا بغينا نبدلوها. الوغ كترسم واحد الميبيان بدا غدير لاكس ديزوردوني ولاكس ديزابسيس. رد البال ديما بالنسبه لاكس ديزوردوني كيكون فيه ديما ليفيكتيف وبالنسبه لاكس ديزوردوني كيكون فيه لو كاركتير اولا لا نوت الحاجه اللي كندرسو. نبداو بحال دابا لا نوت 8. لا نوت 8 شحال من واحد جابها 4 الناس. اش غادي ندير؟ غادي ندير لا بروجيكسيون بحال هكا. دونك ها هي وكترسم واحد العصا كيما تنقولو بحال هكا. فوالا ما كتكونش كبيره بزاف بهذا الشكل. ماشي بالضرورة تكون غليظه. دونك غتكون بحال هكا. هادي فوالا. بالنسبه لا نوت 9 شحال من واحد جابوها؟ 2. نحاول نجيبها مع 2. ها هي. لا نوت 10 شحال من واحد جابها؟ 6. ها هي. لا نوت 12 شحال من واحد جابها؟ بالنسبه ل 11 ما كايناش ما نديرهاش. 12 جابوها سيدي 5. ها هي. لا نوت 14 13 14 ما عنديش. 15 ما عنديش. الوغ 16 شحال من واحد جابها؟ 7 خا. وكندير لا بروجيكسيون كا باش نحدد مزيان. نتوما راه عندكم كديروا يا اما في ورق مليمتري اولا في الدفتر ديالكم راه فيه التربيعات كيسهل عليكم الامور. كتلاحظوا معايا دابا هذا دياغرام اون باطون. شوفوا معايا هنا بدينا بصفر عاد 8. يعني ماشي بالضروره بالنسبه لهاد لاكس ديزابسيس نبدا بصفر 1 2 3 ونخلي ديك البلاصه خاويه. نبدا غير من الكاركتير اللي عندي ونحتار من نفس الدرجه 8 9 10 11 وانا غادي. فهو ماشي بالضروره نبدا بصفر. لان بديت بصفر غنخلي هاد لافاز هاد البلاصه كامله خاويه. لهذا نبدا بلا نوت اللي عندي. وفي لاكس ديزوردوني كيكون فيه ليفيكتيف وفي لاكس ديزابسيس كيكون فيه ديما لو كاركتير اولا لي دوني. دابا غادي ندوزو لريبريزونطاسيون اخرى اللي هي دياغرام ابار. يعني مخطط بالقضبان. دونك كيتسمى هيستوغرام. بحال دابا عندي نفس الجدول خدام عليه. بالنسبه للمخطط بالقضبان كيكون يعني على شكل اشرطه بحال هكا. بحال دابا لا نوت 8 شحال فيها قلنا 4. ها هي غنرسم بحال هكا. نرسم 4 بحال هكا حتى ل 4. دير هكا. مرات تستعملو مسطرة. بالنسبة لا نوت 9 فيها 2 هكا. فتها بزاف. بالنسبة لا نوت 10 فيها 6 تطلع حتى ل 6 بحال هكا. ونتا غادي حتى تكملو.
مفهوم. وحاجه اخرى نبغي نشير ليها ان هاد هاد العرض ديال هاد الاشرطه هكا خصو يكونوا كلهم قد قد، ماشي واحد يكون بحال هكا رقيق والاخر يكون غليظ بزاف. داكوغ، سي تري امبورطون هاد الغومارك هادي. هي هنا غومارك لي باغ اون لا ميم لارجور، يعني كيكونوا كلهم قد قد في العرض ديالهم. دابا غادي ندوزو la moyenne. La moyenne d'une série statistique se calcule en sommant toutes les valeurs, puis en divisant par l'effectif total. غنشرحها هنا في الجدول. يعني هنا كنهضروا على المعدل ديال واحد المتسلسل احصائيه كما تشوفوا في البيولتان اللي كيعطيوكم كيكون معدل القسم. كيفاش كيتحسب داك المعدل؟ غنوريك كيفاش كيتحسب. اول حاجه كنرمزوا ليه بام، سواء ام كبيره ولا ام صغيره، تدير بحال هكا كدير واحد الكسر. هنا قلنا اون ديفيزيون باغ ليفيكتيف توتال، يعني هنا غتكون فيه 20 لان ليفيكتيف توتال ديال هاد ليكزومبل اللي كندرسو من بدايه الدرس فيه 20. داكوغ. الوغ من بعد كدير هنايا اون سومون توت لي فالور بوي اون ديفيزيون باغ ليفيكتيف توتال، يعني لي فالور كلهم شنو هما؟ كدير 8 في 4، 8 في 4 زائد 9 في 2 زائد 10 في 6 زائد 12 في 5 زائد 16 في 3. ومن بعد تحسب هادشي كاملو استعمل آلة حاسبة. داكوغ، ترد البال استعمل آلة حاسبة علمية، اولا بدا دير 8 في 4 حطها، درت زائد تدير الضرب هو الاول عاد تجمعهم باش ما ديرش خطأ. غتعطينا هنايا في النتيجة النهائية 10.9. إلا حسبناها غتعطينا 10.9. هذه هي لا مويان، يعني هذه هي النقطة المتوسطة ديال هاد التلاميذ هادو. المعدل ديال القسم ديال التلاميذ في هاد الفرد هذا هو 10.9. ونكون بهذا قد انهينا هذا الدرس ديالنا هذا. نتمنى يكون عجبكم لا فيديو ويكون الشرح مبسط. اشكركم على تتبعكم، والى اللقاء في فرصة قادمة. اللي مازال ما اشترك في القناة يشترك، وخليو لي دي كومونتير وطلعوا لي في ريوسكم.